اخوان هاي هاد السيارة فاشله، مولاها حفات له مع هاد اللمبة هادي ما بغاش تنطفى. قال لي ما بغاش تنطفى، قال لي l'auto كتيري، ولف مسكين، ولف هاد ال rythme ديالها، ولف ال manque de puissance، ولف معاه حيت ما لقاش اللي يقلع له المشكل. وال défaut بسيط يبقى الحال خوتي، كاين لقانا هاد المشاكل هادي ويقول لك السيد بدلته بدلته ومشيت لهاد الكراج ومشيت لهاد الكراج، والله الا يبقى فيا الحال. علاش؟ défaut باين الاخوان، شوفوا معايا ها هما les défauts اللي عطينا في diagnostic. عطينا l'EGR، عطيك contrôler le système d'air gonflable pression sur l'alimentation تروباس. شوف هذا actuel، هادو كاملين mémorisés. علاش هذا mémorisé؟ غتمشي انت l'EGR راه mémorisé، راه يقدر يقلع له fiche وردها. المشكل اللي كاين الاخوان بسيط بسيط، تبع معنا la vidéo خويا وما تنساش قليب اشتراك، commentaire زوين، اعاده نشر الفيديو للاصدقاء باش يستافدوا كاع. ما تكونش محساد صاحبي، صيفط الفيديو للناس. ها هما شفت هذا السيد هذا هو هابل مسكين، لو كان يشوف هذا الفيديو يكون واحد اخر عنده هذا المشكل راه يصلحو غير راسو. روح تشبر. انا ماذا بيا خويا تجي عندي، بصح بحال هاد المشاكل هادو راه خصك تكون عارفهم كاع. هو tuyau طايب اصاحبي، ال capteur هذا ديال ال pression sur l'alimentation ما كيعبرش la valeur اللي كتجيه من ال turbo normal، كيريد التيربو. باين هاد المشاكل هادي اخويا، ماشي عاد نشرحوها. ها هو tuyau مقطع، ها هو بدل ال régulateur، قال لك les injecteurs، la vanne EGR. هو مسكين داير عاد جديدة la vanne EGR، كتشوفها ماشي la vanne EGR. ها المشكل. يلا تبارك الله عليكم، بارطاجيو لي هاد الفيديو.